اوكي، اهلا بكم في حلقه جديده من برنامجكم سؤال الحلقه الثانيه. ما بحبش قد صوت التلج في الايس كوفي، معرفش ليه حسيت دلوقتي ان انا عندي طاقه رغي يعني، فقلت استغلها في الحلقه بتاعت النهارده. حلقه النهارده عن موضوع حساس قوي بالنسبه لي. سؤال حلقه النهارده بيتكلم عن فتره ما بعد التخرج. لو انتوا اتخرجتوا اوريدي حاسين بايه؟ خايفين؟ مبسوطين؟ عندكم ايدنتيتي كرايسيس زينا كلنا؟ خيروكم ما بين الحياه بتاعه الدراسه وحياه ما بعد التخرج، هتختاروا انهي؟ لو انتوا لسه ما اتخرجتوش فايه احساسكم ناحيه الفتره دي؟ خايفين منها؟ متحمسين ليها؟ كل الحاجات دي مش انا بس اللي هجاوب عليها، انا وانتوا كالعاده. بس قبل كل ده خلينا نسمع فيدباك عن الحلقه اللي فاتت. الحلقة تحفة بجد، حلوة جدا، وانت بجد عمرك ما فشلتي تديني بوزيتيف انرجي بطريقة مش طبيعية. انا بخلص الحلقة بحس ان انا عندي كمية طاقة غريبة، وطريقة كلامك عن حب البنات والشغف اللي انت بتتكلمي بيه بجد ما شاء الله تحفة، وبيدي فايب خطير للحلقة. ومعرفش ليه بس انا اول ما عملت البرنامج ده على يوتيوب انا حسيت ان اول حاجة افتكرتها وبقى بالنسبه لي ريليتد قوي بالبرنامج البوم توليت الجديد بتاع صديق البرنامج. بقيت اول بجد ما بسمعه بفتكر البرنامج بتاعك، فبجد تحفه. بجد شكرا قوي يا هنا على الفيدباك التحفه دي. حاسه ان انا هعمل دي فقره في البرنامج خالص، يعني كل حلقه نجيب كده مثلا اي فيدباك من عندكم مثلا ولازم تكون في ريكورد واحطها عندي. بجد حاسه هتبقى لذيذه قوي. حوار صديق البرنامج كمان ده عجبني قوي. انا كمان بحس ان البرنامج ده مرتبط قوي باذاعه حب بشكل ما معرفش ليه. خلينا بقى ندخل في موضوع الحلقه. شعوري ناحيه التخرج عامه اختلف قوي على مدار سنين الجامعه. اول ما دخلت الجامعه مثلا اول سنتين كنت بقول لاصحابي انا مش عارفه ازاي انا هتخرج من الجامعه دي. انا كنت في فنون جميله لو محدش عارف، ودخلت فنون جميله عن اراده وحب يعني وصراع وكل حاجه ممكن تتخيلوها. انا كنت جايبه 97 في ثانويه عامه، كنت علمي علوم، كنت دفعه الكورونا، كنتش حابه ادخل اي حاجه ليها علاقه بالمجال الطبي، وكنت بحب الرسم فدخلت فنون جميله. دي لونج ستوري شورت، يعني الموضوع اطول من كده بكتير. لو انتوا هنا من زمان هتبقوا عارفين طبعا. من كتر ما انا كنت مبهوره بالجامعه وكنت مبسوطه قوي وكان عندي صحاب لذيذ جدا وكل حاجه كانت بجد بيرفكت. يعني اول سنتين في الجامعه دول يعتبر فعلا من احلى سنين حياتي. كنت دايما بقول انا مستحيل ابقى عايزه اتخرج، مش عايزه امشي من هنا، ازاي همشي من هنا؟ طب انا هروح فين بعد امشي من هنا؟ انا حتى اصلا ما كانش عندي بلان قوي انا هعمل ايه بعد الكليه. انا كنت كل اللي كنت عارفاه ان انا عايزه ادخل الكليه دي، انا هقعد فيها 5 سنين بعدين هشوف هعمل ايه. لكن المهم دلوقتي ان انا اقضي ال5 سنين دول في الجامعه اللي انا مختارها. اول شعور ناحيه التخرج ان انا مش عايزه اتخرج، انا مبسوطه هنا، عايزه اكمل هنا. لحد ما اخر 2 3 سنين في الكليه، الفتره دي كانت صعبه قوي عليا. ان شاء الله ما عيطش، ان شاء الله ما نعيطش في الحلقه دي كلنا. لونج ستوري شورت، برضو جات لي اصابه وحشه قوي في ظهري وفي رجليا. قعدت سنين بعاني مع الدكاتره، بعاني في العلاج الطبيعي، كنت بعاني عشان اعمل المشاريع بتاعتي، وانا يعني كلبة اكاديميك فاليديشن. فكنت حتى لو انا مثلا مش قادره اقعد حرفيا، انا كان بيجيلي اوقات كنت طريحه الفراش، ما كنتش بعرف اتحرك تماما. يعني كانوا اهلي بيسندوني عشان مثلا ادخل من الاوضه لاوضه تانية للحمام، ما كنتش بعرف امشي. يعني كان بيجي عليا اوقات مش عارفه اقعد، مش كنت بقعد اعيط عشان مفيش اي وضعيه مريحه بالنسبه لي، ولا قاعده ولا عارفه اقعد ولا عارفه امشي ولا عارفه اوقف ولا عارفه اعمل اي حاجه. الوضع كان صعب قوي. طبعا ما كنتش عارفه ارسم، ده حصل بسبب ان انا يعني كنت بقعد قعدات طويله قوي، ما كنتش بريح خالص، وانا ما كنتش بعمل رياضه او بتمشى او كده، وعضلاتي ضعيفه الخ فحصل لي تمزق في العضلات. واصلا قعدت 3 سنين لحد ما وصلت للتشخيص ده، لان انا كان اول عندي تشخيص ان انا عندي ديسك. اخدت ادويه تقيله جدا، تخنت لاول فتره في حياتي اعرف يعني ايه اصلا انا تخنت. لما كنت ببص على صوري بجد بتخض، لان انا ما كنتش مستوعبه اصلا ان انا واصله للمرحله دي. حاجات كنت حرفيا بروح اخدها بالبطاقه، فده قد ايه يعني الادويه فعلا كانت تقيله. لما كنت بروح الصيدليه كانوا بيقولوا الادويه دي لمين، اللي هو انت بتعملي ايه هنا؟ ده غير ان كان اصلا بيحصل بقى مشاكل وقتها مع اصحابي، حصل فريندشيب بريك اب كده كبيره قوي، كان في دراما كتير قوي. الموضوع تحول من ان انا بحب المكان ده ومش عايزه امشي منه تماما،
ليه ان انا بعد الايام عشان اخيرا امشي من هنا، انا مش عايزه اقعد هنا تاني. حاسه بجد بضغط رهيب، كنت فعلا عايزه امشي، ما كنتش عايزه احس بكل الوجع ده. الرسم بقى مرتبط بالنسبه لي بالتعب، فانا مش عايزه ارسم تاني. الحمد لله اتخرجت بامتياز مع مرتبه الشرف، جبت امتياز برضو في مشروع التخرج. بس اليوم اللي انا سلمت فيه مشروع التخرج ده، انا واهلي في البيت مسمينه يوم تحرير العبيد، لان بجد كانت فتره فعلا صعبه قوي عليا. بجد مش عايزه افتكر الايام دي. ولحد ما اتخرجت السنه اللي فاتت بالمناسبه، وقضيت بقى الفتره بتاعت ما بعد التخرج، اتحررت اخيرا. فبعد ما اتحررت الاحساس اتنقل ما بين ان انا اخيرا مشيت من هنا، اخيرا الضغط ده راح من عليا. ليه؟ انه وبعدين نوت. عارفين المشهد بتاع نيمو اللي في الاخر خالص ده، لما كانوا في الكياس بتاعه الميه، السمك اللي كانوا معاه في الحوض راحوا هربوا من الحوض ومش عارفه ايه ووصلوا البحر، بس هما وصلوا البحر بس هما جوه الكيس بتاع الميه اللي هما فيه. فاللي هو نوت. حاسه بنفس الاحساس ده لحد دلوقتي، محتاره ما بين احساسين كده، اللي هو انا دلوقتي اخيرا حاسه بالحريه، اخيرا اقدر اعمل اي حاجه في اي وقت انا عايزاه، مش عليا الضغوطات بتاعه الجامعه، مش متحوطه بناس انا فعلا مش عايزه اشوفها، مش باجي على نفسي وعلى صحتي، مش بعمل الحاجه اللي انا كنت فعلا بحبها وانا مجبوره عليها. دلوقتي انا بعمل الحاجه اللي بحبها، بصور، اختار انا عايزه اعمل ايه امتى، حاطه لنفسي الجدول بتاعي. وما بين ان انا في نفس الوقت مفيش structure قوي انا ماشيه عليه. يعني احنا طول وقت الدراسه انا ما كنتش اللي هو عايشه حياتي قوي، يعني ما كنتش اللي هو ما بروحش الجامعه وفاكسه لكل حاجه ومش عارفه ايه. لا، انا كنت عادي بروح الجامعه كل يوم، ملتزمه جدا في المشاريع في الحاجات دي. يعني انا مثلا كان عندي صحابي من نفس الكليه او من كليات تانية، مثلا بالذات لو كليات نظري، بداوا مثلا الحياه العمليه بتاعتهم من بدري، مش مخلين الكليه كل حياتهم. انا الكليه كانت تقريبا 80% من حياتي او 90% من حياتي. انا دلوقتي ما بقاش عندي نفس الروتين اللي انا ماشيه عليه. ما بقاش عندي اللي هو مثلا لا انا دلوقتي عندي المشروع الفلاني كذا والمشروع الفلاني كذا، فانا هحطهم في الجدول، وبعد كده المفروض عندي تسليم اخر الاسبوع ومش عارفه اعمل ايه، وعندي محاضره كذا. يعني الحياه ليها اطار، فاهمين قصدي؟ دلوقتي انا الحياه عندي ملهاش نفس الاطار اللي كان موجود في وقت الجامعه. انا وقت الجامعه مطلوب مني ان انا اعمل مشاريع واجيب فيها درجه كويسه. دلوقتي بقى في حاجات كتير قوي مطلوبه مني، وفي نفس الوقت انا مش عارفه اعمل ايه امتى واعمل ايه اصلا. فده بيوتر، بيخوف، بيحطني بشكل ما برضو تحت ضغط كبير قوي، بالذات الضغط اللي هو بتاع الاسره وبتاع العيله، اللي هو انت هتعملي ايه امتى، انت هتعملي ايه دلوقتي، طب انت عارفه انت بتعملي ايه اصلا. انا ساعات بحسك انت مش عارفه بتعملي ايه في حياتك، which is true. انا في اوقات كتير قوي مش ببقى عارفه انا بعمل فيها ايه في حياتي، بس في نفس الوقت انا عارفه انا مش عايزه ايه. انا مش عايزه اجي على نفسي، مش عايزه اجي على صحتي، مش عايزه اعيش في الضغط الرهيب ده. عايزه اعمل حاجه انا بحبها، وعايزه اعمل حاجه انا بحبها واكون ناجحه فيها. وحتى لو انا لسه مش عارفه قوي انا عايزه ايه بالظبط، بس فكره ان انا عارفه انا مش عايزه ايه ومش بروح للي انا مش عايزاه ده، حتى لو هو المفروض ان هو يكون طبيعي، ده نوعا ما مريح، موترني ومخوفني بس مريح. في حاجه تانية كمان موتراني قوي، بالذات من بعد ما بطلت ان انا ارسم اصلا، هو انه انا هويتي اصلا كانت مربوطه بالجامعه. شهد مين؟ شهد اللي في فنون جميله، اللي بترسم اصلا حتى الكونتنت بتاعها كله عباره عن الرسم وعن فنون جميله وعن حياتها في الكليه. فلما مشيت من الكليه وما بقتش ارسم بسبب ظهري وبسبب التروما بعدين اللي حصلت لي حتى وانا بتعالج، بقى عندي مشكله في هويتي انا كشهد. انا اوقات كتير قوي انا مش عارفه انا مين، وانا مين ده مش اللي هو بس انا بحب ايه وبعمل ايه، لا انا مين حتى في شكلي حتى في لبسي، حتى في الستايل بتاعي، حتى في طريقه تفكيري، وفانا بعمل ايه وفانا بحب ايه. يعني حتى انا بلاحظ ان انا لما باجي اعرف نفسي لحد مثلا اول مره اشوفه، بقول له هاي انا شهد بعمل كونتنت، وكنت بصور كونتنت في فنون جميله وفي الرسم، فانا لسه مرتبطه بيها بشكل ما، بس نفس الوقت انا مش عايزه اكون مرتبطه بيها لانه ده ما بقاش خلاص جزء من حياتي. فالايدنتي كرايسيس اللي كلنا بجد عايشين فيها بجد متعبه بعد التخرج. وحاسه كمان الموضوع بيكون اصعب واصعب لو انتوا بتشتغلوا فريلانسرز او بتشتغلوا من البيت او بتشتغلوا حاجه الناس اللي اكبر من 50 60 سنه بيعتبروها مش شغل. بحس اوقات كتير ان انا مش عارفه اللي انا الطريق اللي انا ماشيه فيه ده تمام ولا مش تمام، ولا انا
بحاول على الفاضي او بتعب على الفاضي، ولا انا المفروض اروح حته تانية، ولا المفروض اعمل زي الناس ما بتعمل، ولا المفروض اعمل ايه. لا، اوقات كتير فعلا بيعدي الوقت ده عليا. بس رغم كل ده لو خيروني الحياه بتاعت دلوقتي ولا حياه الجامعه، انا مستحيل ارجع لاخر 3 سنين في الجامعه. لا بجد، انا مش عايزه اعيش تجربه اخر 3 سنين في الجامعه دي تاني في حياتي. دي كانت اجابتي على سؤال الحلقه. خلينا بقى نسمع اجابتكم. واول اجابه معانا في سؤال الحلقه اف ام النهارده، يعني داخله جريد 11 السكول يير دي، حاجه متحمسه عليها او خايفه. انا متحمسه قوي اخلص مدرسه، عشان عايزه اعرف هدخل ايه، الجامعه اللي انا هدخلها، النيو experiences that I'm gonna experience. وفي نفس الوقت خايفه عشان همس الايام دي، عشان بصراحه حاساهم بيك قوي. وبجد من اكتر الايام اللي انا حبيتها كانت لما دخلت ثانوي، فانا خايفه اني امس الايام دي قوي واقعد اشتاق لها. في نفس الوقت متحمسه قوي ان انا ادخل على شابتر جديد من حياتي. بس انا بحس ان ثانوي كل سنه فيها بتبقى شابتر جديده، ان كل سنه في حاجات كتير بتتغير، فبنكبر اكتر، فبنجرب حاجات كتيره او حاجات اكتر عن السنه اللي قبليها، او يمكن ده بالنسبه لي. الرساله دي كانت من ماهينور طارق. شكرا يا ماهينور على مشاركتك. فتره ثانوي ما كانتش احلى فتره في حياتي، يعني بالنسبه لي سنه اولى وتانية جامعه كانوا بجد من احلى سنين حياتي. بس سنه تانية ثانوي اعتقد دي البيك بتاعت اي حد، كانت من احلى السنين. وفعلا بحس ان كل سنه في ثانويه عامه بتكون ليها شابتر لوحدها، وبتكون فعلا ليها تجربه لوحدها. حاسه قوي بالمشاعر اللي انت قلتيها في الاول، لان برضو وانا في ثالثه ثانوي بعد ما خلصت كنت متحمسه جدا للشابتر الجديد بقى، وان انا هدخل الجامعه وكده. بجد كنت مبسوطه قوي. حسيتش ان انا هزعل على ايام الثانوي وكده، لانه تجربتي ايام ثانوي ما كانتش برضو اللي هو يعني تحفه. بس بجد كنت متحمسه قوي اللي هو هدخل بقى الكليه اللي انا بحبها، وهتعرف على ناس جديده، وهبدا شابتر جديد في حياتي خالص، بناس تاني، بمكان تاني. انا كمان كنت يعني عايشه في محافظه مختلفه عن المحافظه اللي انا عايشه فيها طول حياتي. ان شاء الله يبقى شابتر حلو قوي في حياتك. اوكي، خلينا بقى ناخد رساله. الرساله دي من ليلي، بتقول: عندي 22 سنه، دخلت المدرسه بدري، متخرجه بدري. الحياه بعد التخرج غريبه، انا خدت معلومات طول عمري اكبر من سني، حسستني ان انا overwhelmed و overcooked، وحصل لي بيرن اوت. حتى السنه اللي بعد التخرج اجازه، قاعده في البيت، مساحه امان، مش بعمل اي حاجه، بشبع من الفراغ وبشحن نفسي عشان السنه الجايه ارجع وانا فيا طاقه اذاكر واشتغل وابني نفسي. حرفيا مش بعمل اي حاجه غير اني بغذي روحي. احيانا كتير بحس ان متاخره، بس لا عادي، طول ما انا بتنفس عادي، انا مش بسبق مع حد. بسمع الحلقات كلها، اتمنى تطلعني بجد. هاي ليلي. مبسوطه قوي ان انت خدتي قرار ان انت تاخدي اجازه بعد التخرج، لانه مش قرار بيكون سهل على اي حد. معظم الناس بتجري فعلا بعد التخرج ان هي تكمل حياتها وتشوف الشغل وتدور وتعمل، ما تاخدش بريك خالص. بجد شكرا قوي على مشاركتك. اوكي، ناخد رساله تانية من صديقه البرنامج. هي بتقول، لسه اصلا كانت بتتكلم في الموضوع ده مع شات جي بي تي، كاتبه المسج بالانجلش، فانا بحاول ان انا اترجم وانا بكلمكم. اوكي. هي حاسه ان هي متاخره قوي، بالذات ان اصحابها كلهم اوريدي ابتدوا يشتغلوا، وهي لسه ما بداتش، عشان هي قررت ان هي تاخد ريست بعد التخرج. لما بتشوفهم وهم اوريدي كلهم اشتغلوا، حاسه ان القطر فاتها. ومش عايزه حتى امنشن البوينت بتاعه الضياع اللي بعد التخرج، مش قصدي في الشغل، لا في نفسي، لا يعني روتين ماشيه عليه، ونفس اليوم بيتكرر، وحاسه بفراغ. حاسه ان ده اللي كنت بتكلم عليه من شويه، حاسه انه مفيش ستراكشر كده في يومي، اللي هو انا رايحه بعمل كذا وهرجع من كذا والنهارده هروح اسلم مش عارف ايه. لا، هو في فضا كده. بس لا بجد انت مش متاخره، ما تقلقيش، خدي الريست اللي انت محتاجاه، وان شاء الله بعدين تلاقي احسن شغلانه في الدنيا. اوكي، ناخد فويس نوت من رقيه. هاي يا شهد، عاملة ايه؟ هاي. أنا لسه ما اتخرجتش بصراحة، بس أنا لسه في سنة تانية في كلية آثار. بس تحفة. بصراحة أنا خايفة من بعد التخرج أوي، يعني حاسة الحياة في الجامعة أكتر حاجة كول في الدنيا. يعني صحابي وبنخرج وبنروح. وكلية آثار بصراحة ممتعة، يعني احنا كل خميس بنروح مكان جديد وكده، أيام الدراسة بتبقى أكتر حاجة ممتعة بالنسبة لي في الدنيا بصراحة. وصحاب الجامعة من ألذ الحاجات اللي حصلت في حياتي، يعني الحمد لله ربنا وقفني ووفقني في حتة صحاب الجامعة دي. الحمد لله، ربنا يخليكم لبعض. بنبسط قوي لما بنكون هناك. فمش عارفة، خايفة بعد التخرج
حياتي تبدأ أو ما يبقاش في حاجة أعملها. وخايفة برضو أنا وصحابي بتاع الجامعة نبعد عن بعض، أو إن هو يبقى في مسؤوليات كتير فنتلهي عن بعض. خايفة من كل حاجة فيها. اوكي، موضوع ان بعد الجامعة او حاسة انه بعد اي فترة دراسة مثلا بعد ثانوية عامة او لما بنكبر او لما نبتدي شغل او كده، مش عايزة اخوفك انه ده فعلا هو اللي بيحصل، ان كل واحد بيبقى عنده فعلا حياته وقتها، مش بتبقوا موجودين زي الاول سوا لان انتوا ما بقيتوش تشوفوا بعض كل يوم زي الاول، فبتبقى كل مرة بتتقابلوا فيها حتى لو فترات طويلة عن بعض. الموضوع بيكون لو انتوا الاتنين ناس كبيرة وعاقلة ومتفاهمين ده، بجد هتبقوا بتتقابلوا كأنكم لسه كنتوا مع بعض من 5 دقايق مش امبارح حتى، فاهمة؟ كلية آثار بجد كلية جميلة قوي. أنا أصلا كنت عايزة يعني كنت حطاها كده اللي هو إيه في البلان، لو أنا مثلا مدخلتش فنون جميلة من ضمن الاختيارات إن أنا مثلا إعلام وآثار وكده. أنا بحب الآثار قوي، أنا بحب قوي الإيجيبتولوجي عامة، فحاسة إنه بجد هي فعلا كلية لذيذة، خصوصا إنتي مبسوطة فيها جدا. وبجد شكرا يا رقية على مشاركتك. اوكي، ناخد فويس نوت تانية من زهرة او زهراء. شاهد، ازيك؟ انا زهرة. زهرة. انا خريجة السنة دي اكشلي، اللي هو انا لسه مخلصة مبروك. ولسه مطلع شهادة ولسه عاملة كل الفعاليات دي مش عارفة وما عنديش توقعات ومتخبطة جدا، واكشلي مستنية الحلقة دي عشان اعرف انه الناس بتعمل ايه بقى بعد يعني كلنا مستنيين يعني حد يقول لنا شوية لحد مثلا حفلة التخرج اللي هي كمان في شهر 9 وكده، ومش عارفة عايزة ايه، عايزة اطلع ايه لما اكبر، والوضع مريب جدا وكل الناس بتعمل حاجات وانا مش عايزة اعمل الحاجات دي، بس انا عايزة اعمل حاجة at some point، بس انا مش عايزة اعمل حاجة برضو. يعني انا مرتاحة قوي في بيتنا، بس برضو بيتنا at some point اللي هو لا انا برضو محتاجة انزل. انا مش عارفة، محتاج حد كبير بقى يقول لي اعملي كذا اعملي كذا اعملي كذا وكده، بس الفكرة ان انا الحد الكبير. ايوه، فانا مش يعني الوضع مجنون، الوضع كريزي. انا بجد مستنية الحلقة دي بقى عشان انه هنعمل ايه كلنا كناس كبار دلوقتي. بس وربنا يوفق كل الناس عامة يعني. بس بالمناسبة بحب البرنامج ده جدا بجد، بحب. انا بحبك يا زهرة بجد، شكرا قوي على مشاركتك جميلة قوي، واي كان ريليت جدا بجد. احساس اللي هو انا عايزة اعمل حاجة بس نفس الوقت مش عايزة اعمل حاجة. انا فاهماكي قوي بجد. مستنيين بقى حد كبير يجي يقول لنا كلنا، هل وانا بسمع الريكوردات دي هيجي حد يقول لنا نعمل ايه، او حد مثلا مرتاح في حياته بعد التخرج؟ هنشوف دلوقتي، هنشوف مع بعض في الحلقه دي. اوكي، ناخد فويس نوت تانية. عامه انا عارفه ان دي عنصريه مني وان انا بفضل الفويس نوتس، بس الفويس نوتس يا جماعه احلى في الحلقه. يعني لو عندكم اعتراض قولوا، بس الفويس نوتس احلى في الحلقه، بتحسسني ان احنا بجد في اذاعه وفي راديو كده. هاي، انا منى. هاي منى، خريجة 2026. مبروك التخرج. لسه بتخرج. الاحساس لطيف صراحه، وممتنه جدا لل4 سنين اللي قضيتهم، وممتنه جدا للعلاقات اللي عملتها والصحاب، وقد ايه انا كبرت كشخص واختلفت رغم اني ما كنتش مبسوطه قوي اني دخلت المكان ده، لان ده اكتر مكان اثر فيا وخلاني انا منى، وعملت فيه حاجات كتير قوي، وممتنه جدا واي كانت ويت ان انا اعمل احلامي واشوف صحابي محققين احلامهم. واتمنى الفتره دي تبقى لطيفه عليا لحد ما الاقي نفسي في حاجه انا بحبها، ان شاء الله، حتى لو اختلفت، حتى لو غيرت رايي. فمتحمسه جدا. اكيد عندي خوف ايوه من اني ما اوصلش اللي انا عايزاه، او اني انسى انا عايزه ابقى ايه. فاتمنى تبقى فتره لطيفه صراحه، واحقق كل اللي كنت مأجلاه في حياتي. يا رب يا منى، بجد انتي جميلة قوي، صوتك جميل قوي، طريقتك في الكلام لذيذة. شكرا بجد على مشاركتك. بتمنى بجد ان انتي تلاقي الحاجة اللي انتي بتحبيها وتعيشي حياتك كلها وانتي مبسوطة وبتعملي الحاجة اللي بتحبيها بكل شغف. وبجد شكرا على الفويس نوت. اوكي، ناخد دلوقتي رسالة من صديقة البرنامج بتقول: انا في سنة تانية علاج طبيعي وشايفة ان الدراسة احلى فعلا، انك بتبقى مربوط بحاجة معينة دايما وعارف تشوف صحابك بطريقة منتظمة. توقعاتي ليكي انك ممكن تفتحي براند او تطوري من الكونتنت بتاع اليوتيوب او تبقي متواجدة اكتر. مش عايزة اقول اي حاجة ليها علاقة بالفن عشان عارفة ظروفك الصحية، وان شاء الله تبقي كويسة اكتر واكتر.
انا بحبك. بجد شكرا ان انت مش بتضغطيني، لان يا جماعه كميه الرسائل اللي بتجيلي بشكل يعني مستمر، اللي هو هترجعي ترسمي امتى مش عارفه ايه بجد، والناس اللي حواليا قد ايه كل شويه بيسالوني وكده، فالموضوع بيوترني قوي. فشكرا بجد شكرا. انا عارفه انك بقيتي كويسه، بس تبقي كويسه اكتر عشان تقدري تواجهي الفن. بجد شكرا قوي على رسالتك، مبسوطه قوي ان انت مبسوطه في جامعتك. بجد تخصص متعب، لان انا عشرت دكاتره العلاج الطبيعي يعني سنين مطوله، فربنا معاكي وبجد شكرا قوي على مشاركتك. اوكي، الرساله دي من صديقه البرنامج وصديقتي انا شخصيا، زهراء. كانت صاحبتي في ابتدائي، بجد من الشخصيات اللي انا فعلا بحبها جدا. زهراء بتقول ما فيش احلى من ايام الدراسه بتاعه الكليه. انا حتى لما كنت في ايام الدراسه مهما كنت اعاني كنت عارفه متاكده ان دي احلى ايام حياه، احلى ايام هتعدي في حياتي ومش هتتكرر. والحمد لله ربنا وفقني استوعب ده وقتها، وكنت مقدره كل لحظه بعدي بيها سواء حلوه قوي ووحشه، وبحاول احفظها في دماغي علشان عارفه انها هتوحشني بجد. ايام الكليه واصحاب الكليه دي من ضمن الحاجات اللي ما تتعوضش في الحياه، واكتر فتره تتعلم فيها بالابتلاءات. فبجد هي فتره غنيه بحاجات كتير وخبرات كتير ودروس كتير ولحظات حلوه وتجارب ومغامرات نفسي ترجع ولو يوم والله. بجد ايوه، انا كنت بشوف الستوريز بتاعتك يا زهراء، وكان فعلا باين عليكي ان انتي مبسوطه قوي هناك. تجربه الكليه كانت غنيه فعلا بالنسبه لك، غير كمان ان انتي كنت مغتربه برضو. فبحس برضو تجربة الكلية بالنسبة للناس المغتربة مختلفة أصلا عن تجربة الكلية للناس اللي هي بتروح الكلية في نفس المكان اللي هي عايشة فيه. هكمل المسج. أما حياتي بعد التخرج فهي 2/10. الحمد لله بصرف على نفسي، فكحياة عملية 2/10 عشان الشغل مهلك نفسيا وعصبيا جدا. أما كرحلة شخصية بعد التخرج فدي أسوأ فترات حياتي تماما. بجد متفهمة المسج قوي. مش عارفة دلوقتي هنوصل امتى لحد ما مبسوط بعد التخرج. يعني عامة حياة الشغل انا ما جربتهاش، بس انا شايفاها من خلال صحابي اللي هو الشغل من 9 to 5، يعني كلهم بيعانوا مستعبدين في الشغل. وانا مش فاهمة، مش بفهم حوار الاجازات، مش بفهم حوار التعب، مش بفهم كمية الشغل دي اصلا بتحصل ازاي، والواحد بيكيب اب مع كل ده ازاي. يعني نوعا ما فاهماه عشان لما كنت في الجامعة فانا كنت مستعبدة نفس الاستعباد ده. فانا حاليا مش عايزه خالص اشتغل من 9 to 5 عشان انا عارفه الاستعباد ده عامل ازاي ومش عايزه اعيشه تاني، لان انا كنت بقعد بالايام ما بنامش ولا باكل عشان قاعده بطبق على المشاريع وكده. ففكره ان انا اعيش ده تاني بعد التخرج مش قادره عليه. اصحابي القريبين مني دلوقتي اللي هم بيشتغلوا شغل يعني من 9 to 5 هم اصلا ما كانوش قوي عايشين تجربه الكليه، او ما كانتش الكليه تجربه صعبه قوي بالنسبه لهم، عشان كده الموضوع مش اللي هو مضطرين بقى يروحوا كل يوم ويطبقوا طول اليوم. يعني هي بتبقى مثلا اصعب فتره الامتحانات اكتر من انه حياه الجامعه نفسها. هم دلوقتي وقت الشغل بيعانوا يعني. اوكي، خلينا ناخد فويس نوت تانية من الاء. ازيك يا شهد، عامله ايه؟ هاي، انا الاء. لسه متخرجه طازه يعني. مبروك التخرج. شهر مثلا، لا من شهرين بالظبط. اوكي، حاسه ان انا لسه تايهه، لسه مش عارفه المفروض اللي يحصل. حتى بجد لسه ما خلصتش ورقي بقى بتاع الكليه وكده، بس ومحتاجه حد يشجعني ان انا اخلص، عشان انا بصراحه مش ناويه دلوقتي. اوكي، واخده بريك حاليا لحد ما اعرف المفروض اعمل ايه، بس مش مش عارفه. المهم يعني ان انا حاليا لو خيروني بين حياه الجامعه وحياه الشغل عامه، انا بشتغل عادي من وانا في الجامعه. اوكي، عادي. الحياه العمليه بالنسبه لي ظريفه لذيذه. سنيني في الجامعه عندي ما كانتش الطف حاجه يعني. مريت بتخبطات كتير تحت ورا بعض. فبالنسبه لي حياه الثانوي في الدراسه كانت كويسه جدا. في الجامعه ما كانتش احسن حاجه. قعدت اولى بس، يعني سنه اولى جامعه بس هي اللي كانت كويسه. 3 سنين ما كانوش كويسين. بس حاليا لسه يعني مش عارفه اظبط دنيتي. عايزه اقول حاجه واحده بعيدا بقى عن السؤال. الحاجه بقى الاساسيه اللي انا كنت بعت الفويسات عليها، ان بجد انت اكتر شخص انا تابعك من زمان جدا يعني. عايزه اقول لك انت اكتر شخص انا بشوفه بس فيديو عادي، ميك اب، صور على الانستا، اي حاجه بجد. اكتر شخص بحسه بيديني طاقه ايجابيه. يعني مثلا لما ببقى مثلا في اوقات انا يائسه فيها جدا، بس بشغل فيديو ليكي، والله بجد دي حقيقه. بشغل فيديو بس خلاص انا يا جماعه هصحى بدري بقى واظبط حياتي بقى واعمل بجد.
بجد شكرا يا آلاء، انتي يعني you're so sweet بجد. شكرا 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 على كلامك الجميل. يا جماعه بتاثر قوي اصلا لما حد يجي يقول لي ان هو بياخد طاقه ايجابيه مني، لان انا نفسي اخد طاقه ايجابيه انا كمان. غيرانه منكم، ممكن تقولوا لي تاخدوا الطاقه الايجابيه دي منين عشان اخدها، لان الفتره دي بجد صعبه قوي في حياتي. بس يعني بجد شكرا، بجد شكرا. فاهماكي قوي، فاهمه مشاركتك قوي. حوار ان اول سنه في الجامعه ده وبعد كده الدنيا بتبقى صعبه، حاسه ان دي حاجه يعني مشتركه في ناس كتير بتعدي بيها. حوار التوهان بعد الكليه ده برضو اللي ملاحظاه من الناس اللي شاركت لحد دلوقتي، انه ايا كان انت بتحب كليتك او مش بتحبها، فانت بعد الجامعه كده كده هتبقى تايه. فيعني انا بجد مستنيه نوصل لمسج بتقول ان هو حد مش تايه بعد الجامعه. بس عامه مبروك التخرج، وان شاء الله تلاقي حاجه بتحبيها وتشتغليها وتتبسطي في حياتك. بجد شكرا قوي قوي يا آلاء. اوكي خلينا ناخد فويس نوت تانية. بجد خايفة قوي، حاسة ان انا هتوه موت وهتشتت. I have a plan، يعني لسه متخرجتش بس I have a plan انا عايزة اعمل ايه بعد التخرج. بس what if البلان دي ما مشيتش زي ما هي المفروض تمشي، what if انا حياتي كلها اتغيرت. حرفيا انا فضلت 2 واتخرج. what if حياتي كلها اتغيرت لغاية الوقت اللي انا هتخرج فيه ده. فهو موضوع very distracting وموتر جدا ومش عارفة، يعني كلنا عايز اقول انا بجد مش عارفة. انا فاهمه ده قوي، لانه وانا في اول 2 في الجامعه انا كنت فاكره ان انا هخلص وهعمل دراسات وهكمل. انا مش عارفه هشتغل ايه بعد ما اخلص، بس عارفه ان انا هكمل في المجال وهفضل طول عمري شهاده فنانه. وكنت مثلا هعمل دراسات، يا اما في كانت البلان بجد ان انا كده كده هكمل كونتنت ده على جنب، وان انا كنت هكمل مثلا اخد اعمل دكتوراه يعني، او اعمل رساله او ماجستير او كده. ما كنتش عايزه ادرس، بس كنت عايزه اعمل حاجه ليها علاقه بالاثار، وكنت عايزه ادخل الاثنين في بعض. ترميم بقى يعني معرفش كنت هعمل ايه بالظبط بصراحه، بس كنت حابه ادخل المجالين مع بعض قوي. وكنت متاكده ان انا هكمل في اللوحات وفي المعارض ومش عارفه ايه، يعني كان هيبقى عندي كذا هاسل كده. بس فعلا فكره ان الحياه فجأة ممكن تتغير تماما وانت تبقى شخص مختلف تماما، وكل البلانز دي تختلف، مخيفة جدا. بس كلها تدابير ربنا يعني. ما هو الله أعلم لو أنا كنت مثلا كملت في نفس المجال كنت هبقى فين. مش عارفة حقيقي، مش عارفة كنت هبقى فين، مش عارفة كنت هبقى مبسوطة ولا لأ. حاسة ان انا كنت هبقى مبسوطة جدا، بس الحمد لله خلاص عشان ما عيطش. بس برضو في ناس تانية عادي البلان بتمشي زي ما هم كانوا فاكرين ان هي تمشي وعادي يعني. مش عارفة ولا اطمنك ولا اوافق على كلامك، بس اللي عارفاه انه كل ده ربنا بيجيبه خير ان شاء الله. ناخد فويس نوت تانية من حسام. صراحة أنا لسه في ثالثة ثانوي، بس بصراحة من وجهة نظري حاسة إنه بتعتمد أكتر على الشخص كان بيعمل إيه أيام الجامعة. هل هو كان بيشتغل في التخصص بتاعه، حتى لو هو بيشتغل من غير عائد مادي، وحتى كمان من غير ما يكون حاجة كبيرة، ممكن هو يشتغل مساعد لواحد شغال حاجة كبيرة في مجاله. دي حاجة. وحاجة التانية إن هو يكون فعلا بيجهز البورتفوليو أو الCV بتاعه كويس، عشان أول ما يتخرج على طول يلاقي شغل. بحيث الناس دي فعلا مش بتكون خايفة، بل بتكون إنها متحمسة. لو جينا لشخص تاني مش بيعمل أي حاجة، إن هو بس بيذاكر وخلاص إن هو يجيب مجموع حلو، أظن إن هو ساعتها هيكون دليل خوف. حوار ان انتوا تشتغلوا في الجامعة ده بيفرق قوي قوي قوي، بالذات لو انتوا كلية نظري. في الكليات العملية مش دايما ده بيكون متاح، بالذات عشان الCV والحاجات دي هي اللي بتمشي اكتر، مش ان هو يكون فيه بورتفوليو الشغل بتاعكم معروض فيه. بس برضه في نفس الوقت مش شرط قوي، لانه ممكن تدخلوا جامعة وتتخرجوا وتبقوا اصلا مش عايزين تكملوا في نفس المجال وتعملوا حاجة تانية خالص. اوكي ناخد بقى رسالة من صديقة البرنامج. انا ما كنتش متوقعة الحياة بعد التخرج كده. يعني انا متخرجة بقالي شهر، مع العلم اني كنت في فنون وعانيت بجد ال5 سنين، واكيد انت فاهمة كلية صعبة ودكاترتها صعبين ازاي. ورغم ان المفروض اكون مبسوطة اني خلصت واتخرجت، بس قلقانة من بكرة، والغريب اني لسه مش عارفة هكون ايه او هبقى ايه. بجد الموضوع صعب، وخصوصا زعلانة على اصحابي اني مش هشوفهم زي الاول، عشان كل واحد فينا من محافظة مختلفة. بما انك اتخرجتي تديني المفروض بجد اعمل ايه؟ بصي، موضوع الصحاب زي ما انا قلت لكم قبل كده، تقبلوا ان انتوا مش هتشوفوا صحابكم زي الاول. انا صحابي القريبين مني في محافظات مختلفة،
وبنشوف بعض كل فين فين. انا في واحده صاحبتي ما شفتهاش بقالي اكتر من سنه، لو نورين هاي لو انت بتشوفين الفيديو، وحشتيني، نفسي اشوفك. بقالي سنه ولا سنتين بجد مش فاكره انا امتى اخر مره شفت نورين. ما علينا، ما بوافقش مثل اللي هو البعيد عن العين بعيد عن القلب ده تماما، بالعكس. المفروض تعملي ايه بقى دي على حسب انت عايزه تعملي ايه. في القرارات المصيريه دي بصراحه بحس ان انا ممكن ادي اقتراحات، ممكن ادي افكار، لكن ما اقدرش اقولك تعملي ايه لانه دي حياتك. اوكي ناخد فويس نوت تانية من رحمة سالم. انا بحب حياتي بعد التخرج. حاسه انه انا كنت اصلا مستنيه فرج اللحظه دي الله، من زمان، اخيرا حد لحظة بيحب إن حياته بعد أنا التخرج. اتخرج. برضو فتره الجامعه بتحس ان انتي مقيده شويه، بتبقي مستنيه ان انتي تتخرجي عشان تنطلقي، بالظبط عشان تحسي بالحريه اكتر. ايوه طبعا لا شك ان بعد التخرج الدنيا بتبقى اصعب بكتير. على الاقل انتي في فتره الجامعه بيبقى معروف ايه هي مسؤولياتك الاساسيه. صح بالظبط. مش صعب ان انتي تأدي دورك في حياتك على اكمل وجه، لكن بعد ما تتخرجي الموضوع بيكون صعب، خصوصا لو انتي مش عارفه انتي عايزه تعملي ايه بالظبط، لسه مش قادره تلاقي نفسك بالظبط. ورغم ان انا لسه لحد دلوقتي في المرحله دي، مع اني متخرجه من 2 سنين، بس انا فعلا راضيه عن حياتي الحمد لله. حاليا الحمد لله. بغض النظر انا بعمل ايه راضيه عنها، وعارفه ان انا طالما انا بسعى وعايزه ان انا الاقي نفسي ان انا هلاقيها. انا مش مستعجله خالص، وان شاء الله حاسه ان انا هبقى في حته تانية خالص، وهبقى زي ما انا عايزه واحسن يا رب، وهلاقي نفسي بطريقه انا ما كنتش متخيلها في الوقت المناسب. فعشان كده لو خيروني بين حياتي دلوقتي وبين حياتي في الجامعه هختار حياتي دلوقتي 100%، لان انا حاسه ان انا يعني ملك حياتي اكتر، يعني متحكمه فيها اكتر، وحاسه بمساحه وحريه اكتر بكتير من اللي كنت حاساها في فتره الجامعه. جميله قوي وجهه النظر دي يا رحمه، بجد شكرا قوي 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 على الفويس نوت بتاعك، لانه هيطمنا في الحلقه دي، عشان معظم ردود ناس يعني مش طايقه حياتها، فبجد شكرا. يعني حاسه ان الرساله دي ادتني امل كده في الحياه. اوكي ناخد فويس نوت تانية من امنيه. انا كنت خايفه جدا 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 ان انا اتخرج، وكنت قبل ما اتخرج لسه متخرجه من شهر يعني، مبروك. او اقل كمان، على طول متاثره كل ما بدخل بوابه الكليه المكان ده خلاص مش هيبقى مكاني. يعني انا طول السنين لما كنت بشوف افطار الكليه ان في ناس بتيجي بعيالها وهم كبار وعواجيز كمان وبيحضروا الافطار وكده، بفضل اقول اللي هو لا دي كليتنا مهما حصلت، ده بيتنا، ده مش عارف ايه وبتاع. حاسه ان انت فنون صح؟ في اللحظه اللي انا كنت يعني خلاص في الايام الاخيره وانا بتخرج المكان ده مش هيبقى بتاعي. انا معرفش ليه الشعور ده جالي كده. المكان ده كبرني، المكان ده عرفني انا مين، كوني. هو كان بيتي الاول بصراحه، لان انا ما كبرتش في بيتي الاولاني الحقيقي. يعني انا كبرت في الكليه وعرفتني وعرفت قدراتي في الكليه، واخترت صحابي انا، مش هم يعني مش البيئه هي اللي اجبرتنا ان احنا نتعرف. كان اكتر مكان انا كنت حره فيه في حياتي، حرة في أفكاري، حرة في اللايف ستايل بتاعي، خصوصا إن أنا مغتربة. أنتي عارفة إحنا كنا مع بعض مغتربين. ولما اتخرجت أنا مفيش حاجة جديدة يعني حصلت. يعني حاسة إن أنا لسه في مود أجازة الصيف العادية، فاهمة؟ حاسة إن أنا شعور بعد التخرج ده هحسه في بداية الدراسة، إن أنا هدرك إن أنا اتخرجت. إن أنا لحد دلوقتي مش مدركة، انا لحد دلوقتي تحت تاثير الصدمه عامه. لا حضرت الحفله لسه ما اتعملتش يعني، ولا حاسه ان انا اتخرجت يعني. انا بس اللحظه اللي انا سلمت فيها مشروع التخرج دي حسيت ان انا بس هم واتشال من عليا، ومش قادره اتقبل خالص. اللحظه دي جميله قوي مثلا اللي هو خلاص اخيرا زهقت بقى، مش عايزه اجيلك تاني كده يعني. لكن ما ادركتش لسه ان انا اتخرجت. ايه ده؟ ويت، دي امنيه. ايه ده؟ هاي هاي يا امنيه، عامله ايه؟ بجد شكرا قوي على مشاركتك. الريكورد بتاعك خطير ومعبر جدا. اوكي ناخد رساله تانية من بسمله. من رايي ما بعد التخرج مزيج غريب وممتع بين الحريه الكامله والتشتت اللطيف. شعور ان ضغط الامتحانات والمشاريع والجداول انتهى،
بس في نفس الوقت المساحة بقت مفتوحة بالكامل. الهدوء ده في الأول بيبقى مريح جدا، وبعدها بيبدأ إنه إزاي تخلقي لنفسك روتين يومي بيعبر عنك وعن أهدافك، سواء ما بين شغل، دراسة إضافية، أو حتى وقت لنفسك. فلما اتخيرت إن بينها وبين الدراسة، فقررت إنه هكمل دراسات عليا علشان ما حبيتش حياتي بعد التخرج بصراحة. أنا لسه متخرجة السنة دي 2026. شكرا يا بسملة على مشاركتك. بحس بجد ان فعلا معظم اللي بيختار انا كنت هختار اعمل كده برضو، بس يعني ما حصلش للظروف ان احنا نكمل في دراسات عليا عشان احنا مش عايزين نتخرج، احنا عايزين نفضل بندرس وبنكمل ويبقى فيه شكل للحياة يعني. اوكي، ناخد رسالة تانية من رقية تاني. انا بقالي 2 متخرجة، وبصراحة ما كانش عندي توقعات خالص لحياة بعد التخرج بسبب ظروف حياتي، بس الحمد لله ربنا كرمني وبقيت بشتغل في مجالي هندسة برمجيات. وحياة ما بعد التخرج اكيد هختارها دايما عشان فيها ليفل تاني وشعور مختلف من الانجاز والاستقرار النفسي والمادي. انا كنت بشتغل من زمان اصلا من قبل ما اتخرج، فما كانش عندي قلق من فكرة الشغل او قلق اني ما الاقيش شغل، بس انا فاكره ان شعور ان مفيش كليه تاني كان موتر جدا، وكنت مرعوبه من فكره ان حياتي خلاص بتتقدم وتتغير واني بكبر، والوقت عدى بسرعه رغم انه كان صعب جدا، بالذات اول سمستر وتاني سمستر. عايزه اقول نصيحه ان والله العظيم لكل مجتهد النصيب، وان دايما خلوا في بالكم زي ما في كتير عملوها قبلكم انتوا كمان هتعدوا وتعملوها. وحاسه انه ده احلى حاجه ممكن نختم بيها الحلقه دي. بجد شكرا قوي لفريق البرنامج على مشاركتك، بجد شكرا جدا على كل الناس اللي شاركت معايا في الحلقه دي، واي حد ما لقاش الرساله او الفويس نوت بتاعه في الحلقه دي ان شاء الله الحلقه الجايه. انا عارفه ممكن تكون ناس دخلت الحلقه دي متوقعه ان هي هتلاقي اجابه او احنا نعمل ايه دلوقتي، بس انا كنت حابه اكتر ان هي تكون مشاركه لكل الناس اللي اتخرجت او لسه هتتخرج، نكون بنشارك فيها مشاعرنا. اللي داخل الحلقه دي وحاسس ان هو لوحده وتايه ومش عارف يعمل ايه او خايف من الفتره اللي جايه او بعد ما يطلع من الحلقه يحس ان هو مش لوحده، حتى لو ما لقاش اجابه هو مش لوحده، وحاسه ان ده لوحده اصلا بيطمن. انا الفتره دي بجد فتره صعبه عليا قوي، ورسايلكم ومشاركتكم بجد حسستني ان انا فعلا مش لوحدي، وده ريحني قوي. ويا ريت يا ريت يا ريت تبعتوا لي الفيدباك بتاعكم للحلقه دي. طبعا ما تنسوش تعملوا لايك، سبسكرايب، تبعتوا الحلقه دي لاصحابكم اللي اتخرجوا او هيتخرجوا. ما تنسوش تكتبوا لي اقتراحات لسؤال الحلقه الجايه، لان انا لسه مش عارفه الحلقه الجايه تبقى عن ايه. وطبعا تابعوا الستوري عشان هي دي اللي بينزل عليها سؤال الحلقه الجايه واللي تقدروا تجاوبوا عليا فيها. وهستنى برضو اجوبتكم لو ما كنتوش شاركتوا في الحلقه هنا في الكومنتس تحت. بس كده، اشوفكم الحلقه الجايه. باي. اوكي باي.